فز. والله هذا ما يستحي يتسوى بيا وباقوا فلوسي والدنيا صارت مغرب. لا يا ربك، الله يسهل الله يسهل. عمو الله يساعدك. اهلا وسهلا. احنا وين؟ تفضل. فدوه. بالموصل. بالموصل؟ اي. لا يا ربك، طبعا عمو انا اللي صار بيه اي. خلي اكو واحد جابني اشتغلت له 25 دونم هنا. اي. صار لي ما يقارب شهر ونص بيهن وباقي فلوسي من كركوك، وانا ادري هالكركوك طيبين ما يسووها، لكن شاء القدر وهيك صار. عمو جوعان صار لي 3 ايام. يلا لخدمتك. رحم الله والديك عمي. حبيب الغالي. ممنون ياب ممنون. خدمتك خدمتك. على والديك وخلفك. انطاني هذا الاكل، يا الله، بسم الله. الله يساعدك اخويا. هلا ويساعدك. شلونك؟ الله يخليك. شلون تفضل. تاكل؟ شل فراي. شيل كل فراي. شل فراي فنجر ولحم وطماطه والسوالف. شيل كل دفرات. شل دفرات شنو؟ شيل كل. هاك اكل ذوقها. شنو؟ اكل ذوقها، هذا شل فراي ما واصلك؟ يا معاد هي بتيته فوقها انت عرب وجيت بعدنا علي؟ انا عربي يعني همك المظهر؟ النوب علي السكاره؟ شنو السكارة؟ انا عربي ليش هاي الملابس مال شغل تحكي عليها؟ ليش الثقافة؟ فز.